عمامك شعب اهل بغداد يقولون من احسن وزن، تدري ايش كتبنا لك وموش حافظين اليوم نقرا لك، تجمعنا اجا وزيادة جبنا لك، تجمعنا اجا وزيادة. محمد عنده غيره وغيره كعبيه، وحتى ما يعرفه يقول له مربيه. محمد عنده غيره وغيره كعبيه، وحتى ما يعرفه يقول له مربيه. اهل بغداد تتبارك وياك اليوم، واذا خلص شعرنا انقطعت الجيه. احنا ما مهوسين ولا نهوس، تاركينها من زمان، بس لكن اكو ناس عزاز عندنا وغالين وانتم اخوتنا وحنا. ابو كرار بن ساير قصدنا لداركم ويا اشراف، ويا من على الكلفة متحزبين، ومندوم اللي يعين بذول تظل حاير بوقت سنين. قصدنا لداركم ويا اشراف، ابو الزيد يا من على الكلفة متحزمين، ومندوم اللي يعيل بذول يظل حاير بوقت سنين. نشامه وما تطخ الراس، نشامه وما تطخ الراس، لو ثنوا على الحد. ويا عمارة مخبوط الدم، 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 ويا عمارة مخبوط الدم. سلامي ابو كرار تسمعني؟ سلام الولد ساير واهل العمارة، وسلام البن مجر وقع الطيارة. سلام الولد ساير، سلامي سلام الولد ساير واهل العمارة، وسلام البن مجر وقع الطيارة. ابو صدام هذا وشايع وموساها بكره يقول وموساها كضينا الحال، وموساها وموساها كضينا الحال، وموساها كضينا الحال، وموساها. دمك مشترك يا عضاي من دمي. هاي الهوسه ترحيب لاهل بغداد. الف هلا، الف هلا، دمك الف هلا ابو جاسم. دمك مشترك يا عضاي من دمي، وفزعه تصير وحده وهمك بهمي. عافية. دمك مشترك يا عضاي، دمك مشترك يا عضاي من دمي، وفزعة تصير وحده وهمك بهمي. خوتنا تظل الدوم بن عمي. هيشط واحد عمامك اهل بغداد تقول لك كل شعب هيشط واحد، واحنا جروفه شط واحد، واحنا جروفه، واحنا جروفه شط واحد، واحنا جروفه.